السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتي وقناتكم. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم عصير ديال pamplemousse والحامض، كيجي غزال ومنعش، ونخليكم مع المقادير. بالنسبة للمقادير، عندي حبه وحده ديال pamplemousse، الا ما كانش pamplemousse غتعوضوها بليمونه. عندي جوج حبات ديال الحامض اللي حكيت بشرته في الحكاكه، وخديته وحيدت ليه الجلدة هاد البيضة وحيدت ليه العظم. وعندي vanille، sachet ديال vanille، yaourt vanille، وكاس ديال سنيده. غناخد هاد الشيء كله وغنديرو هنا، كيف ما قلت لكم. اللي ما عندوش les pamplemousses ماشي مشكل، يدير ليمونه صغيرة او جوج ليمونات. وغندير sachet ديال ال vanille وكاس. بالنسبة للسكر على حسب الذوق، وغندير فيه الماء. من الاحسن الماء يكون بارد، الماء يكون مكلاصي. صافي، حيت غنطحن وغنصفي وعاد غنزيد عليه الماء. دابا غنطحن وغنعاود نتلاقى معاه. وانا بعد ما طحنته وصفيته، طحنت وصفيت، غنزيد عليه واحد ياغورت فاني ونعاود نطحنو. هنا من الاحسن يكون الماء بارد من الفريغو باش كيجي منعش رائع. واحد الاضافة اخرى غنضيفها، الا بغيتو ديروها ديروها. غادي نطحنو ونعاود نتلاقى معكم ونوريكم الاضافة اللي بغيت نزيد. طحنت، ها هو هنا بعد ما طحنتو، طحنا الثانية مع ياغورت ديال vanille. بالنسبة للاضافه اللي قلت لكم ديال قلت لكم غندير ليه اضافه، هو النعناع. الا بغيتو ديروا معاه النعناع وطحنوه معاه ديروه، بغيتو غير هكا. انا النعناع كنلوحو غير هكا، اوريغات هكا فيه، كيجي منعش، كيجي رائع فيه. صافي، كنخليه فيه بحال هكا. هنا غنفرغو معكم في الكاس ديال التقديم ديال العصير، كيجي رائع ومنعش. بعد ما خويناه في الكاس كيجي رائع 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 بزاف، كيجي غزال وكيجي منعش. كيف قلت لكم، اللي عنده pamplemousse يدير غير وحيده، اللي ما عندوش pamplemousse يدير جوج ديال الحامضات، يبشرهم ويحيد ليهم، ما تخليوش شي حاجة ديال العظم ديال الحامض، حيت كيجي مر. هاد الطريقة كتجي ساهله وبسيطة. وكيف قلت لكم، اللي ما عندوش pamplemousse غيدير جوج ديال الليمونات وغادي يشرب عصير رائع منعش بالصحة والراحة. هنا كنكونوا وصلنا لنهاية الفيديو، ونتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله.